غادي نتعلمو، قلبي ما يسعفنيش، ولكن اللي بغى شي جيتار بطبيعة الحال تواصل معايا في النمرة. بالنسبة للوينات راه كاع اللوينات تشوفوا في ستوريات، راه qualité داوي على راسها، ماشي دوك العاجين الدراري. واخا قلبي ما يسعفنيش كاينه لا الثاني الرابع الثالث. قلبي ما يسعفنيش يا وتقول عدويا، ré mineur الاول الثالث الثاني. انا ايام نوصي فا كنزيد هذا كامل وهذا الثالث وهذا الخامس وهذا الرابع، وعمرو ما سمع ليا. الثالث الخامس الرابع ديال mi majeur. قلبي ما يسعفنيش ندير هذا ال frappe حيت هو ساهل من ال frappe الخارجي. هبطا سكتا هبطا جوج طلعت صافي. قلبي ما يسعفنيش او تقول عدويا، يا ما نوصي عمرو ما سمع ليا، يقول قصتي او معايا عارف هي تبغيني jamais بينت فيا. فاش تنقولو ديك غرام هامحني زادوني والديا، كيتبدل الترتيب. عوض ما تكون غادي la ré كتولي غادي la عاد fa عاد ré، فهمتي؟ الترتيب ديال ré mineur وال fa majeur كيتبدل فهاديك الطلعة الاخرى. ما خليت طبله ما خليت وليا، فهمتي؟ كيتبدل هذاك الترتيب. يلا هادشي اللي كاين.